السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب. اليوم اول فيديو الي في روبلوكس map Blox Fruit الشهير. اتمنى منكم like واشتراك للقناة حتى يوصلكم كل شي جديد. هذا منو هالنوب اجى؟ يابا اذا ضربة غيره موت بضربة واحدة. شو شباب، ضربة واحدة خليته يفطس بمكانه. بس هو هذا الفيديو شباب مالتنا، اتمنى تحطون like واشتراك وحتى ادخل 3000 مشترك، لين حلمي 3000 مشترك. بس ادخل 3000 مشترك والله بسوي سحب على بيرم ثلج. اسوي بس ندخل، يعني تشتركون وندخل على 3000 الف مشترك، بسوي سحب على هاي الفاكهة. وهذا مات على اسنان مرة ثانية وانسحب. وبس حط like واشتراك بالقناة واكتب اسم حسابك، يمكن تفوز انت بالحساب، لان كل ما نزيد 100 مشترك نسوي سحب على فاكهة مثل فهد او كيتسوني او بليزرد او موتشي، او نساعد المتابعين ونسوي مقاطع مثل PvP ضد ناس، ضد صحبانه. واكتب اسمك بالتعليقات روبلوكس حتى اضيفك او تضيفني، حتى لان احنا كل اربعاء وجمعة نصيد هايدرا، حتى كل من يقدر يستفاد يصيد هايدرا يصير عنده قلب. وبس هو هذا الفيديو كان تعريف على او احد اقوم انشر على هاي المقاطع مال Blox Fruit. لا تنسى تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وتحط لي like هسه، وتكتب تعليق تم، وتكتب اسم حسابك، وراح تدخل بالعجلة. وان شاء الله بس ادخل 3 مشترك بسوي السحب على بيرم ثلج، او اذا ما دخلنا بس دخلنا 2900 مشترك راح اسوي سحب على portal. ايش اشوفكم يا شباب، سحب على شادو، وعندي حساب ثاني في portal وبودا موتشي، 4 فوق سحب موتشي بودا، المركز الأول بودا، المركز الأول موتشي، المركز الثاني بوذا، المركز الثالث portal، المركز الثالث الرابع قصدي بنعطيه شادو، وهذا أفضل شي. وبس حط like واشتراك ومع السلامة.